Coucou mes chéries, donc مرحبا بكم هاد الخطرة مع مقبلات très très faciles à réaliser، ساهلين بزاف، les composants تاعهم ساهلين aussi. Donc كيما راكم تشوفوا كاين le poulet، هدايا poulet راني قطعتو des petits morceaux مور ما قليتو bien sûr بفلفل الكحل، شوية عكري، شوية زعفران وشوية قزبر مرحي. القزبر مرحي toujours يدخل في الماكلة ديالي bien sûr. Donc كيما راكم تشوفوا كاين maïs، كاين زيتون مقطع، كاين حبه بيض، شوية معدنوس، وعندنا aussi fromage râpé. Donc هنايا ما راكوش تشوفوا الحليب mais après vous allez le voir، راح ندير ثاني فلفل الكحل معاهم. Donc j'espère كامل تعجبكم، très très facile والبنه تاعها ما نحكي لكمش، بزاف بنينه وبزاف بزاف تعجب كامل اللي ياكلوها، sauf que كيما قلت لكم le goût ça reste au choix. Donc انا نحب المالح، donc درت بزاف حاجات مالحين، mais après واحد اللي ما يحبش الملح il va choisir autre chose. Même في ال poulet قادرين ديروا la viande hachée، قادرين ديروا ال thon، قادرين تستغناو عليهم كامل parce que même الاخرين وحدهم déjà بنان بزاف، surtout كي يكون ال fromage. Donc على بالنا ال fromage يمد بنا بزاف. Donc نحكموا الحبة تاع البيض ديالنا، نديروا لها المعدنوس، نخلطوها très très bien، نزيدوا لها الحليب اللي قلت لكم ما كانش يبان في les composants الاولين. Donc نزيدوا لها شوية حليب، ماشي بزاف bien sûr باش ما تجيش جارية، باش تعقد لنا après كي نديروها داخل ال four bien sûr، sinon تقعد لنا بزاف liquide parce que انا دايرين حبه بيض وحده برك. Donc حنايا هنايا راح نديرو une petite quantité، mais après كل واحد يشوف الا ديري quantité كبيرة doubler les composants bien sûr. درنا فلفل الكحل، خلطنا bien. Donc je m'excuse على la vidéo، donc j'ai pas fait attention كي كنت نديرها بلي ماهيش حاكمه كامل واش راني ندير bien sûr، mais وشنو normalement راهي تبان assez باش تشوفوا كامل واش راني ندير. Donc نحكم les ramequins تاوعي هادوك en aluminium، نحكمهم نحطهم ندهنهم بالزيت bien sûr باش ما تلصقليش la farce هذيك، surtout que فيها البيض كيما راكم تشوفوا. Donc les ramequins تاوعي نحطهم مور ما ندهنهم بالزيت. Donc même pour les ramequins ولا تقدروا ديروا في un plat اللي يكون كبير اللي ومن بعد كي يطيب تقطعوه carrément. انايا j'ai choisi هادوما، j'aime bien كيما موالفه نقول لكم tout ce qui est petit est mignon. En plus هكذايا c'est des parts individuelles، donc كل واحد يرفد la part ديالو، اللي يحب يزيد bien sûr يقدر يزيد، ماشي لازم وحده برك. Mais انايا je me dis même كي يقعدوا هادوما les ramequins، l'avantage اللي فيهم c'est que عندهم الغلاق تاعهم، هذاك الغلاق en plastique، donc même لو كان يقعدوا لك ما حش يفسدوا، تقدري تغلقيهم برك تحطيهم في الفريجيدير، وقت ما حبيتي تعاودي تجبديهم وقت ما حبيتي. Sinon même كاين اللي يقدروا يوجدوهم يديروهم في congélateur parce que من بعد ديريهم تمتم في ال four سخون، تسخني برك ال four تحطيهم يكونوا جدد on dirait هذاك وين طيبتيهم. Donc sauf que انايا je préfère ولا حتكونجليهم ولا ما ديريش ال fromage râpé، sinon خليها la fin. Même la décoration, la décoration aussi reste au choix، كيما موالفه نقول لكم كل واحد يديكوري بواش يحب bien sûr. انايا bon vous allez voir ce que j'ai choisi. قلت لكم انا نحب المالح، نحب المخلل، donc قعدت toujours في هذاك le contexte تاع المالح. Donc المقبلات تاعنا كيما راكم تشوفوا، بديت درت فرشت le poulet d'abord، درت une couche de poulet هي الاولانية اللي درتها. Après ندير فوق هذاك le poulet نزيد une couche تاع الزيتون. Donc كيما راكم تشوفوا c'est des petites couches و il faut savoir que هادوما ماشي un plat de résistance، ماشي حاجة اللي لازم واحد ياكل منها حتى يشبع. Donc يقعدوا مقبلات. ما كاش اللي تقول لي ما نعرفش نطيب، ما كاش اللي تقول لي حشمت الطابله ديالي ما لقيتش باش نزينها ولا ما لقيتش واش نحط، surtout العرايس الجدد. Donc هادوما افكار ساهلين، كما كنتو تشوفوا راني زدت ال maïs فوق هذاك الزيتون. افكار ساهلين بزاف بزاف، même les ingrédients تاعهم. Bon, كامل نقدروا نشروهم، تشري شويه شويه برك, c'est suffisant. تقدري doubler ومن بعد في البيض ولا donc باش تعمري les ramequins تاوعك. كيما راكم تشوفوا، donc درنا ال maïs تاعنا، سيينا كيفاش نديرو des couches وحده فوق وحده باش après, vous allez voir, même كي واحد يكون راح ياكلهم ولا كي يتقطعوا يجيو شابين, bien sûr. Donc هنايا نزيدو، خلينا شويه poulet, donc نزيدوه من الفوق. هذاك le poulet نديروه هو في la dernière couche قبل البيض, bien sûr. Bon, ماشي في la décoration. La décoration, on va décorer بال fromage et autre chose. Donc رانا درنا le poulet تاعنا. Je tiens à préciser برك بلي هادوما تقدري توجديهم تمتم. Donc جاك ضيف ما كنتيش تسناي فيه ولا وما عندكش بزاف حاجات اللي تحطيهم له ولا، تقدري ديري هديه facilement. ماشي لازم غير بالزيتون ولا، تقدري تخيري autre chose وشابين. Donc il suffit que يكونوا عندك هادوما les moules، هادوما خليهم عندك في الدار. C'est bien de les acheter، تحطيهم ما يديوش بزاف بلاصه, donc ça peut toujours servir, surtout la dernière minute. Donc كيما راكم تشوفوا، دوكا زدنا خلطنا très très bien هذاك البيض والمعدنوس والحليب وفلفل الكحل هذاك، surtout الفلفل الكحل, parce que sinon يتحبب لك، يروح لك في جهه وما يجيكش كامل فيهم كامل. Donc عاود تخلط très très bien. Donc نزيد هاد la couche تاع البيض والحليب والمعدنوس وفلفل الكحل. Je tiens à préciser que هنايا ولا remarquيتو في ال poulet ديالي كي قليتو، كيما قلت لكم انا ما درتش الملح، وهنايا تاني même في البيض والحليب هذاك ما درتش الملح parce que الزيتون déjà مالح و même واش باش راح ن décorer من الفوقه مالح, donc sinon يجي بزاف بزاف مالح, immangeable. هكذايا يجي للناس اللي يحبوا المالح يجيهم بزاف بزاف بنين. Donc نزيدو la couche تاع ال fromage râpé من الفوقه، نسيو كيفاش نسقمو le fromage تاعنا باش après, une fois gratiné, يجي شباب. و aussi نسيو ما نخرجوش ال fromage على le pourtour تاع les moules تاوعنا، تاع les ramequins تاوعنا، باش ما يذوبلناش من بعدا ويجي ماشي شباب ولا يدفق لنا. Bon, ça dépend. كيما راكم تشوفوا، ما درتش بزاف البيض، ما درتش بزاف le liquide, parce que le liquide هذاك، البيض هذاك، من بعد une fois يدخل ال four راح يتنفخ. كي يتنفخ راح يزيد في ال volume ديالو, sinon بعدا يطلعوا بزاف. وإلا طلعوا بزاف، surtout وإلا كنتو حين تمدوهم ولا تديوهم معاكم ولا، ما تقدروش تغلقوا الغلاق تاع le ramequin تاعكم. Donc دوكا لحقنا la décoration. La décoration، انا درت البصل هذاك الصغيور هذاك المالح وزدت درت معاه les cornichons. La déco، نقولوا نعاود، c'est au choix, donc كل واحد يدير la déco كيما يحبها هو وكيما ماذا به تبان شابه. Donc قلت لكم la déco تقعد ماشي غير la déco، la déco تقعد au choix, و même واش ت utiliser، واش تستعملوا comme ingrédients. كل واحد يستعمل les ingrédients اللي يحبهم واللي يحب ياكلهم, bien sûr. Donc كيما راكم تشوفوا، قطعت le cornichon تاعي، خيرت des cornichons moyens، ما صغار ما كبار، قيس برك le moule تاعي. Donc درت، قطعت برك un cornichon ودرت هذيك الحبه بصل في الوسط. Donc ça reste des idées, mais après, c'est à vous de voir واش كيفاش حبيتو يجيو، كيفاش حبيتو يبانو لكم après, و même le goût. Donc دوكا كي نكملو كامل هادوما، انايا عندي une touche اللي نحبها, c'est فلفل عكري. فلفل عكري نحب نديرو من الفوق ولا زعفران ولا autre chose. Donc نحب la déco، نحب le plat، نقول لهم حنايا beaucoup plus ناكلو بعينينا, donc il faut pas se mentir، كي نشوفو حاجه شابه déjà نستبنوها قبل ما ندوقوها. Donc surtout ويلا كان le goût تاعها بنين، وهادو ما ناسيري لكم. Donc ناكد ونعاود, ils sont très très bons، بزاف بنان، بزاف خفاف، يعجبوا كامل la famille، يعجبوا كامل les invités تاعكم ان شاء الله. وان شاء الله نوعدكم نعاودو نوليو لكم très bientôt avec d'autres idées, bien sûr, des idées très très simples, réalisables. Donc j'espère كامل تسيوهم و j'espère كامل يعجبوكم. Allez, bisous.